يبقى فؤادي بحساس جازي حاير أنا أذهب ليلة وطالي وجهي السمو بي ساسي فواجه يا ليلة قشرة شهر المودة لون الفجر فيه الساعة راجه أسأل من يجاوب يا ليلة المصايب وقلبك النذايب غارق بالهموم شفت الأوز حزينة تصرخ تعز علينا من بعدك المدينة يا غالي ما تقول أسأل ومن يجاوب يا ليلة المصايب وقلبك النذايب غارق بالهموم شفت الأوز حزينة تصرخ تعز علينا من بعدك المدينة يا غالي ما تقول لمن علي نور الفجر لاح اسمع نحيبي هالساعة وسياح اللي جرى ما ألقى جوابي كل الخلايق مشغولة بالنياح منه تصور قلبي تشعب يا ليلة مدري منه الذي طاح شوفت علي تقنطة والباغي راسه طبة يا ويلي على حيدة سابح بالدموع جاري أشوف نزفة يا هو الذي وقفة سيف الرجس يا وسفة رجع بالسموم لمن علي الفجر لاح اسمع نحيبي ساعة وصياح شلي جرى ما تلقى جوابي كل الخلايق مشغولة بالنياح منه تصور ويتشعب يا ليلة مدري هو الذي طاح قالت علي ابني وتعافاه سيف المرادي هامي التوراح شفت علي تقنطه والباغي راسه طبق يا ويلي على حدر بيحبي الدموع جاري اشوف نسفه يا هو الذي وقفه سيف الرجس يا وسفه رجع بالسموم شفت علي تقنطه والباغي راسه طبق يا ويلي على حدر بيحبي الدموع جاري اشوف نسفه يا هو الذي نصوبك يا ابو يا صوب قلبي وانهار اوى على الدنيا العفة ذاك يا كرار كل يا ابويا لو درك حزين بالصار شلون اريدك يا الابو ساعة للدار لو شافتك من هامتك لما تجرى نهار خلني يا ابويا بطبرتك ملها اعبار لو شافتك من هامتك متجر انهار خلني يا ابويا بطبرتك شبها اعبار لو شافت اليتيمه دمع على كريمه نادت يا ابويا ايوه عليا شافت يا ابويا لونك متغير عيونك حسب دمية ايوه عليا حسرة دمية ايه حسرة دمية ايه من صوبك يا ابويا صوب قلبي وانهار اوى على الدنيا العفر فقدك يا كرار يا ابويا لو درت نفع عن الوصار شلون اردك يا الابو ساعة للدار لو شفتك من هامتك دمك جرى نهار خلني يا ابويا بطبرتك ملها اعبار لو شفت اليتيمه دمع على كرمه نادت يا ابويا ايوه عليا
شافت يا ابويا لونك مغير عيونك عصر دمية أيوة عليا عصر دمية قلبها يحتمل هاللي جرى لك يصعب عليها زينبك الغالي حالك راجع يا ويلي منزلك كلك عيالك قلب الحسين ويا الحسن اجرت حالك ما رقب الله الرجس شهر غالك انتك على بابك اذا تلمع خيالك وشافت اليتيمة تلمع على كريمة نادت يا ابويا حلوة عليا شافت يا ابويا لونه مغير عيونه حسرة دمية حسرة دمية وصل داره ومن شافت ابوها بغارق دمومه أسف طاحت من الفجعة وما تقدر على القومة وصل داره ومن شافت أبوها بغارق دمومة أسف طاحت من الفجعة وما تقدر على القومة يا فجعتي صعبة يا اخوتي لا تهامتي قبل تنجرح والله مو سهل شفا احتمل قلبي من ذهل شنو هالصبح تصدر تضم دراسة عن نزفة ومدامعها على الوجنة تقل ابويا ما اقدر إذا شخصك رحل عنك.